سبن براحتك ما دام لجل حسين، انا تربات حمزة مو ربات السين، ووصي كلابك حسين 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 يريد، حسين يريد اللي يتبعه بقلب صافي، ما قايل لك امشي على الجمر حافي، سبن براحتك ما دام لجل حسين، انا تربات حمزة مو ربات السين، ووصي كلابك مكرم السامع زين، وقلهن مني يفوتك لنا، واشرط بكيفك وعامل هذا سوق الصوج مو عندك بلي يقول لك تعال، ودك سعر للسنة الاخرى وقل له عود هسه لا اسم اختلف جمهور قال، ولا تقصر من يقول لك للثواب قل له اسف مدعو ما عندي مجال، اشمالكم ما عرضن عيون الكفيل، قلوبكم ما ورثت ويا الاطفال، بس شقلكم والله خزيتوها حيل، ايش اقول لك وانت تلطم بالنعال، وحق الذي غيره ما يرداه جفا وانتظر رده، اذا مرضع ابن ادم ما يرده، العصا تنفع ابو بطباع. يقول: ما حكم قيام البعض بلفظ سين بدل من حسين؟ شوف باللطميات البعض شو تلفظ، سين مكان حسين، سين مكان حسين، هاي شنو حكمها؟ هل حرام هذا الشيء؟ لا يحرم إلا مع الهتك، وهذا طبعا قضية الهتك تختلف باختلاف الموارد. التشخيص موكول للمكلف، أنت أيها المكلف تشوف أنه تلفظ بسين بدل اسم الإمام الحسين عليه السلام، تشوف بهتك الحرمة الإمام الحسين ما يناسب الإمام الحسين، هذا ما يجوز لك. تشوف واحد يشوف لا، يقول هذا مو هتك لحرمة الإمام، أنا أشوف هذا ما بي شيء، هذا في حقه جائز. التشخيص يكون للمكلف. الذين يحاربون مجالس الحسين وبالأخص مجالسنا مجالس الشورى، بطلب من بعض الأخوة وبإلحاح شديد، اسمع فدوى روحك، اسمع اسمع اسمع. أنا دين اللطم والشور، فدوى روحك اقطع كلامك، فدوى روحك اقطع كلامك. أنا ديني اللطم والشور والمجلس ترى يعثر وانا مضيع العباس. مضيع العباس وجفوفه وخواته ومحبس وخنصر. انت شبيك شو مضيع وراي بكل عزا تدور؟ انت شبيك وراي بكل عزا تدور؟ بيت لوم واستخطيب، خاف احكي واشور بيك، بيت لوم واستخطيب، خاف احكي واشور بيك، هو اللي يلطم على حسين حتى حكايته الشور. هنيالكم هنيالكم. ايش ما تلوم الناس بيه، خلها عنش ما تقول، حكي الوادي ما يهمني لو رضت عني البنتور. الله للخدمة خلقني وعندي الخدمة يقين، اللطم وغير غاية الله خالق لي. عيني لو ما تبكي لجله، عيني لو ما تبكي لجله المن مسوي العمل، واللغة كلها اختصرها يا حبيبي يا حسين.